السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي مطبخ أم فرح. اليوم بغيت ندير، اليوم جاب لي كبده تاع الدجاج، الا راني عادة ما نقيتهاش، دوك نقيها ونوجدها. وهذيك الكانصه دوك نطيبها بشوية تاع بصله وملح وحرور، ونخبي عليها la cocotte même pas 10 دقائق، 20 دقيقة هكا تكون طابت. ما يبغيها ليش تكون قاصحه، يبغيها طريه. دوك نغسلها ونوجدها وبعد نديرها في الطيب. دوك بعد نشوفوا ان شاء الله. هنايا راني درت بصله، الماء والكانصه طيب، ودرت ملح والحرور ونخليهم يطيبوا هذيك 10 دقائق، 20 دقيقة حتى تولي طريه. هنايا راني درت الكبده تتقلى، خليها تتقلى غاية حتى تنشف شوية من الماء تاعها، ومن بعد نزيد لها الثوم والمعدنوس وكمون، قليهم، من بعد نزيد لهم la sauce tomate. دوك من بعد نوريكم. وهنايا الكانصه صايرة راهي طابت، دوك نقطعها ونزيدها مع الكبده. هنا راني درت الثوم والمعدنوس، دوك نقليهم شوية ومن بعد نزيد la sauce. وهنايا هاي وجدت la sauce، هنا ربيتها، زدت لها ملح وحرور، فلفله حمراء، شوية كركم والثوم مرابي وكمون، ودوك نحطها مع الكبده تتقلى حتى اللي تولي عاقده. دوك نور هي لهنايا نحطها في هنا، زدت لها شوية ماء باش نخليها طيب معاهم، نزيد لها شوية ماء ونخليها طيب. هيا لهنايا زدت الطوماطيس، زدت لها شوية ماء، نخليها تتقلى غاية. انا نديرها هكا، ما نطيبش la sauce وحدها والكبده وحدها. طيب الكبده وندير لها الملح، الكبده والمعدنوس والثوم شوية كمون، من بعد رابي الطوماطيس وحدها، من بعد نديرها ونخليها طيب معاها تكتك غاية حتى اللي تتقى. هذا هو، وشكرا على دعمكم. لايكات ما تنسوش لايكات، راني عادة جديدة انا ندربوا. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي لهنايا راهي طابت، درتها في الصحن التقديم مع شوية تاع السلطة، خيار، بطاطا راهي عادة تنقلب، مازال ما كي، غادي نحطهم دروك باش يفطروا. وشهيه طيبة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.